السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الوغ في هذا الفيديو غادي نشوفوا واحد لغة البرمجة اللي سميتها PHP. اذا في هاد لابارتي هادي غادي نديرو فقط لا ديفينيسيون ديال هاد PHP ان شاء الله. دونك سي كوا لو PHP؟ ما هو PHP؟ كتعريف بسيط PHP هو لغة برمجة خاصة بالويب. C'est un langage de programmation web ou de développement web. Le PHP كتعني ككلمة hypertext préprocesseur. وهو أيضا langage de script qui s'intègre directement dans nos pages web. هو لغة ديال لي سكريبت، كنقولها حتى بالعربية سكريبتات، وكتعني مقاطع من الكود اللي كنقدروا ندمجوها مباشرة في لي باج ويب، في الصفحات الانترنت. alors بما اننا هضرنا على البي اش بي وعرفنا بانه لغه برمجه خاصه بلي سيت ويب، يعني سي اون بروغراماسيون او ان ديفلوبمون ويب، ما فيها باس نشوفوا كيفاش كيشتغل ان سيت ويب. دونك الا خدينا هاد الصوره هادي كنلاحظوا بان هنا عندنا حواسيب وكاين تبادل او ايشونج دانفورماسيون ما بين هاد الحواسيب هادو اللي عندي هنايا هادو، وما بين هاد الحاسوب الكبير اللي كنسميوه سيرفور. alors سيرفور هو اورديناتور بويسون، تري بويسون، يعني قوي بزاف، عنده ذاكره كبيره بزاف وعنده دي اون كونفيغوراسيون يعني مجهده. هاد السيرفور هذا اش كيصلح لنا؟ هو كيخزن لينا لي سيت ويب، كيخزن لينا لي سيت ويب، هنا كيسجلهم كيخزنهم. alors ملي كيجي ان كليون هنايا هاد الحاسوب هذا او هذا الحاسوب اللي هنايا كيتسمى ان كليون، يعني ملي كيفتح لو نافيغاتور ديالو كيكتب واحد لادريس دو سيت ويب وتيدير اونطري، كيتسمى طلب، دار دوموند على واحد المعلومات اللي سميتهم هما داك لو ار ال ولا ديك لادريس دو سيت ويب. هذيك لادريس دو سيت ويب الا قبضناها وفسرناها كتكون من بزاف ديال المقاطع، كتكون من http:// اللي هو تيتسمى بروتوكول دو كومونيكاسيون، طريقه ديال التواصل ما بين الحاسوب اللي هو تنسميوه لو كليون او نظام التشغيل اللي عندنا هنايا اللي كيتسمى لو كليون مع السيرفور. وايضا لو نون دو دومين، يعني هذا اسم ديال الموقع اللي مسجل في السيرفور ديجا، كنكتب سميتو www.monsitedomaine.com.ma.fr /mon dossier، السميه ديال الدوسيي اللي مسجل به الموقع في السيرفور، والسميه ديال لاباج اللي في قلب داك لو دوسيي. هادو mon dossier /ma page.html كتعني le nom du dossier et de la page dans le site web، و لو سيت ويب كامل مسجل في السيرفور. شنو كيدير لو كليون او الحاسوب او نظام التشغيل؟ كيصيفط هاد لادريس هادي، هاد لا روكيت سويفون ان بروتوكول، يعني متبعين واحد البروتوكول، واحد الطريقه ديال التواصل ما بين الحاسوب والسيرفور، وفيها العنوان ديال الموقع ولي دوسيي والسميه ديال لي دوسيي والسميه ديال لاباج هذه كتسمى URL، وكيصيفطها لو سيرفور. لو سيرفور اش كيدير؟ كيقلب على ديك السميه ديال داك لو سيت ويب وداك لو دوسيي وديك لاباج وكيرجعها وكيجبد هذاك لو دوسيي وكيصيفطو لهذاك لو كليون اللي طلبو. هذاك لو كليون ملي كيوصلو داك لو دوسيي تيتحل ليه الموقع بلي زيماج ديالو بلي باج ديالو بكلشي. اذا ما علاقه البي اش بي بهادشي؟ البي اش بي هو لونغاج دو بروغراماسيون اللي كيفهمو هاد السيرفور هذاك لي كود اللي كنكتبو في داك اللونغاج كتيكزيكوتا او كتنفذ او نيفو ديال هاد السيرفور هذا. دونك لو لونغاج بي اش بي اي كومبريهنسيبل، مفهوم فقط اي كومبريهنسيبل uniquement par le serveur، كيتفهم فقط من طرف السيرفور. il exécute tout le code entre les balises PHP، يعني إلا صيفطنا اون باج HTML فيها الكود HTML والكود جافا سكريبت والكود CSS وديك الشيء، وكان بيناتهم الكود PHP، هو ما تيديهاش في هذوك ديال HTML، لا كيشوف غير الكود اللي
فيه لي باليز مكتوب فيهم PHP. الوغ كي اكزيكوتيهم كينفذهم او نيفو ديال هنايا السيرفور وكيحولهم للونغاج كليون، يعني كيحولهم لواحد لو لونغاج HTML باش يفهموا نظام التشغيل وتي افيشي لا باج. اذا هاد البي اش بي اللي حنا باغيين نتعلموا البرمجه ديالو خاصنا لابد من وجود ان سيرفور. يعني هاد لو سيرفور اما تنصوبوا سيت ويب بال HTML وتنديروا له ليبرجمون وتنقادوه مزيان، عاد كنديروا البي اش بي وكيت اكزيكوتا البي اش بي او نيفو دو سيرفور في داك ليبرجمون ديالك. هذه اون لين كتخدم بالبي اش بي اون لين سور انترنت، او كناخدو ان سيرفور لوكال كنتيليشارجيوه من انترنت. كاين بزاف لي سيرفور دابا نذكرهم من بعد اللي كنانستاليو هذاك لو سيرفور كنانستاليوه في لورديناتور ديالنا وكنخدموا به مباشره من الحاسوب ديالنا وما كنحتاجوش ان سيرفور ديال انترنت ولا ايبرجمون ولا شي حاجه واحده اخرى. اذا هذه اشياء كنحتاجوها قبل ما نبداو نكتبوا لو سكريبت بي اش بي ولا لو لونغاج دو بروغراماسيون بي اش بي. اذا وصلنا لنهايه هذا الفيديو. في الفيديو الماجي ان شاء الله غادي نشوفوا فوقاش كنستعملوا البي اش بي، يعني اكوا سير هذا لو بي اش بي، علاش كيصلاح وفوقاش كنستعملوه. شكرا على تتبعكم. ميرسي بور فوتر اتونسيون et à bientôt.